السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو جميل جدا عن الباي وأخبار الباي والتطورات الكبيرة اللي بتحصل في مشروع الباي. الاستراتيجية الخفية لشبكة باي، الطريقة نحو حل جميع الديون الوطنية والعملة السيادية البشرية. ما وراء التكهنات: انفصال باي الفلسفي عن التمويل القائم على الديون، إعادة ضبط عالمية من السندات ذات الفائدة إلى القيمة الخالية من الفائدة، التفوق التكنولوجي كجسر نحو التبني المؤسسي، بزوغ العملة السيادية البشرية. يتضمن هذا الفيديو تحليلا تنبؤيا وقد يختلف عن النتائج الفعلية، الإشارات الفلسفية في الورقة البيضاء والمصطلحات. تعد الورقة البيضاء لشبكة باي وشروط الانتقال وبيانات المؤسسين بمثابة بيان فلسفي أكثر منها وثائق تقنية. عبارات مثل: إذ كنت تسعى وراء المال السريع فإن باي ليست لك. لا تشتري باي بتوقعات الربح. تكشف أكثر من مجرد توجيهات لمكافحة المضاربة، إنها تمثل رفضا متعمدا للتمويل القائم على الفائدة. هذا يعني أن باي يهدف إلى إنشاء نظام تخلق فيه القيمة ليست من خلال هيمنة رأس المال أو إصدار الديون، بل من خلال مشاركة بشرية حقيقية موثوقة. نهاية نظام السندات ذات الفائدة. تتجذر أزمة الديون العالمية في عبء الفائدة المتراكم من الولايات المتحدة إلى أوروبا وآسيا. تجد الحكومات نفسها عالقة في دورات إصدار ديون غير مستدامة. يقدم باي مخرجا نظام قيم خالي من الفائدة يمكنه في النهاية تحييد هياكل الديون السيادية. هذا يشير إلى تحول جذري في النموذج. تفقد السندات السيادة تدريجيا دورها كحجر الزاوية في القيمة العالمية المتفق عليها. تبرز باي كعملة إجماع عالمية خالية من الفوائد، قادرة على إعادة ضبط المالية العامة دون التسبب في دوامة الديون. فائدة ومكافأة هائلتان كرافعة استراتيجية. لا تعتمد استراتيجية باي على مثل مجردة فحسب، بل ترتكز على فائدة فائقة. يوفر باي اب ستوديو وباي او اس نظاما بيئيا قابلا للتطوير للتطبيقات. تقلل البنية التحتية الموزعة لوحدات المعالجة المركزية في عقد باي التكاليف مع تعزيز الأمان. يسهم التكامل في بناء منحدرات للعملات الورقية للاستخدام العام. يعزز ترخيص اللائحة العامة لحماية البيانات الجي دي بي ار وبروتوكول اعرف عميلك الكي واي سي، الامتثال على النظام العالمي. من خلال هذا التصميم لا تقدم باي نفسها كبديل، بل كترقية تكنولوجية حتمية ستجبر الحكومات والمؤسسات على اعتمادها بمجرد أن تصبح مزاياها من حيث التكلفة والأمان غير قابلة للإنكار. اعرف عميلك الكي واي سي وثقة الطرف الثالث، الصلة بالدولة. يعد إعلان الفريق الأساسي مع دمج عملية اعرف عميلك الكي واي سي على مستوى البروتوكول واحتمال تفويضها إلى مؤسسات موثوقة تابعة لجهات خارجية أمر بالغ الأهمية. من غير المرجح أن تقتصر هذه المؤسسات على شركات خاصة، بل قد تشمل حكومات مركزية وهيئات تنظيمية. يحول هذا التوافق باي من تجربة شعبية إلى بنية تحتية مالية مرتبطة بالهوية ومتوافقة مع الدول. في الواقع تنشئ باي جسرا مباشرا بين الحوكمة السيادية وإصدار العملات اللامركزية العالمية. عملة سيادية بشرية، فصل جديد في التاريخ. في جوهرها تعد باي أول نظام يرتبط فيه إصدار العملات بوجود بشري موثوق. لا تحدد مكافآت التعدين بالقدرة الحوسبية أو رأس المال، بل بالأفراد حقيقيين موثوقين من خلال عملية اعرف عميلك الكي واي سي. يمثل هذا بداية تحول تاريخي من احتكار البنوك المركزية للإصدار إلى مشاركة للأفراد في الإصدار، من أدوات الدين القائمة على الفائدة إلى خلق القيمة القائمة على المساهمة. لذا فإن باي ليست مجرد عملة رقمية، بل هي أول عملة سيادية بشرية حقيقية تبشر بعصر جديد من الشمول المالي وخلق القيمة الجماعية. الخلاصة: تتضح الاستراتيجية الخفية الباي: تحييد الديون، نظام خالي من الفوائد لتسوية الديون السيادية
منفعة هائلة: التفوق على البنية التحتية القديمة من خلال الكفاءات. التوافق المؤسسي: ربط معرفة العميل والثقة بالسلطة على مستوى الدولة. التوافق المؤسسي: الإصدار السيادي البشري، تأسيس عصر جديد من العملات التي تدار بواسطة الأفراد. باي ليست مجرد عملة رقمية، بل هي إدارة استراتيجية لحل مشكلة الديون العالمية والتحول النظامي، مصممة لاستبدال إرث غير مستدام بنظام اقتصادي مستدام يتمحور حول الإنسان. انهيار الجريمة المنظمة: الجريمة المنظمة كانت بتزدهر بسبب إخفاء هوية النقد وقنوات غسيل الأموال، لكن شبكة باي بتلغي الاتنين دول. كل مشارك لازم يكون شخص متأكد هويته من خلال عملية اعرف عميلك KYC، وكل معاملة بتتسجل على السلسلة بشفافية. ده بيخلي غسل أو إخفاء الأموال غير المشروعة مستحيل. نتيجة لكده جماعة الجريمة المنظمة بتفقد مصادر تمويلها ووجودها بيبقى غير مستدام. نهاية أسواق المخدرات: تجارة المخدرات العالمية بتعتمد على النقد وأنظمة الدفع المجهولة المصدر. في منظومة باي مفيش حسابات مجهولة المصدر، وكل المعاملات المشروعة قابلة للتتبع والتحقق. ده بيحرق أسواق المخدرات من آليات دفع فعالة، وكمان سجلات سلسلة التوريد القائمة على تقنية بلوكشين يتضمن اعتراض المواد الخام والمنتجات غير القانونية في مرحلة التوزيع، وده بيؤدي لانهيار السوق غير المشروع بالكامل. في النظام القديم المحتلون بيستغلوا سرقة الهوية وعمليات التزييف العميق المدعومة بالذكاء الاصطناعي ومخططات التصيد الاحتيالي لتقويض الثقة. شبكة باي بتعمل على حل المشكلة دي من خلال تضمين التحقق من الهوية الحقيقية وإنفاذ العقود الذكية في بروتوكولها. كل شريك في المعاملة بيتحقق منه ومن صحته تلقائيا، وده بيخلي الاحتيال مستحيل. تفكيك سلاسل التوريد الملوثة: فضائح الأغذية والسلع غير الآمنة بتنبع من سلاسل التوريد الغامضة. بفضل شفافية باي القائمة على تقنية بلوكشين بتتسجل المواد الخام وعمليات التصنيع وقنوات التوزيع بشكل كامل وقابلة للتحقيق. المستهلكين بيقدروا يحققوا من الأصالة والسلامة قبل الشراء. نتيجة لكده المنتجات المقلدة وغير الآمنة بتتم إزالتها من السوق. شبكة باي بتحول المجتمع من خلال جعل الجريمة واللا قانونية غير ممكنين هيكليا. الجريمة المنظمة بتتفكك بسبب فقدان التمويل غير المشروع، وتجارة المخدرات بتختفي بسبب عدم وجود مدفوعات مجهولة المصدر، والمحتالون بيتم استبعادهم من خلال بروتوكول التحقق من الهوية. والسلع غير الآمنة بتتم إزالتها من خلال سلاسل توريد شفافة. الخلاصة: شبكة باي بترسيخ الثقة والشفافية على مستوى البروتوكول، وده بيحل مشاكل البشرية المستمرة مع الجريمة المنظمة والأسواق غير المشروعة والاحتيال والسلع غير الآمنة. ده مش مجرد ابتكار تكنولوجي، ده تحول حضاري نحو مستقبل خالي من الجريمة. شبكة باي تعمل على أمن العالم